يستفاد من بعض الأخبار أن هذه الحقيقة كانت معروفة عند الجميع حتى عند أهل البادية. أهل البادية هم كانوا يقرون ويؤمنون بأن فاطمة هي أم العلوم وبركتها عامة. أذكر لكم هذه القضية وأنهي الكلام. هاي الرواية يرويها الأعمش. هذا الأعمش هو في نفسه من النوادر. أتحدث عنه قليلا حتى تعرفون مستوى الرواية اللي جاي يقولها منه، والراوي شنو مقامه وشنو رتبته. هو سليمان بن مهران، هذا اسمه، أبو محمد الأسدي الكوفي، معروف بالفضل والوثاقة وجلالة القدر عند الخاصة والعامة، وهذا من النوادر اللي اتفق عليه الطرفان، خاصة العامة، لأن العامة دأبهم أن الراوي إذا كان شيعيا ضعفوه ولا يقرون له بالوثاقة، دأبهم هذا، وهي كتب التراجم هم شاهدة. لكن هذا الأعمش رجل شيعي متشيع لأمير المؤمنين وصلب في تشيعه، العامة يقرون له بالفضل وبالوثاقة. إيش قد إذن كان رجل له أثره على المحافل والاعتبار. قال: خرجت حاجا فرأيت بالبادية أعرابيا أعمى. هو أعمش ورأى أعرابيا أعمى. العمش فرد مرض بالعين، قوم تسيل العين بدموعها ويصير ضعيف الرؤية، العمش هذا معنى. فيقول: رأيت بالبادية أعرابيا أعمى وهو يقول: اللهم إني أسألك بالقبة التي اتسع فناؤها. القبة يعني السماء، كناية عن السماء. هو بالبادية ايش عنده غير الأرض والسماء؟ فالسماء بالنسبة لابن البادية شنو هي؟ قبة. إني أسألك بالقبة التي اتسع فناؤها وطالت أطنابها وتدلت أغصانها وعذب ثمرها واتسق فرعها. اللي يبدو هذا مو أعرابي عادي، كان شخصية هذا. واتسق فرعها وأسبغ ورقها وطاب مولدها. هاي شنو من قبة اللي بيها ولادة؟ شوفوا البصيرة وين عند بعض الناس حقيقة. أسألك بكل هذا إلا رددت علي بصري، لأن هو أعمى، فهذا دعاء لرد بصره. الأعمش يقول: فخنقتني العبرة فدنوت إليه وقلت له: يا أعرابي، لقد دعوت فأحسنت، فما القبة التي اتسع فناؤها؟ فناؤها خطأ، فناؤها هو الصحيح. لاحظوا الجواب وشوفوا البصيرة، خلي يعرف هم الإنسان هو شنو في هالمعادلات، وين يحط نفسه. قال محمد صلى الله عليه وسلم: قلت: فقولك طالت أطنابها. الأطناب يعني الحبال اللي يشدون بها الخيمة حتى تقوم. إذن الأطناب بالنسبة للخيمة أصل لو مو أصل؟ لولاها خيمة لا تقوم. بدون طنب خوف خيمة ما تقوم. قلت: فقولك طالت أطنابها. قال: أعني فاطمة عليها السلام. اللهم صل على محمد وآل محمد. هذا هنا هم ثمرة فقهية مهمة جدا لأهل الفقاهة. قلت: وتدلت أغصانها شنو؟ قال: علي عليه السلام. اللهم صل على محمد
وصي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت وعذب ثمرها قال الحسن والحسين عليهم السلام. قلت واتسق فرعها قال حرم الله ذرية فاطمة على النار. ذرية بمعنيها، الذرية النسبية والذرية المنهجية، اثنينهم. قلت وأسبغ ورقها قال بأمير المؤمنين علي بن أبي طالب. بس الأعمش هو رجل فقيه كبير، شاف أعجوبة من هذا الأعرابي، كلامه غير اللي بقلبه، كلامه إلى فرد معنى بس في قلبه أكو معنى أعمق مما قاله. قال فأعطيته دينارين ومضيت، يعني راح للحج لأنه ما كان رايح للحج، وقضيت الحج ورجعت، فلما وصلت البادية رأيته فإذا عيناه مفتوحتان كأنه ما عمي قط، صار ما كان أعمى. قلت يا أعرابي كيف كان حالك؟ قال كنت أدعو بما سمعته، فهتف بي هاتف وقال إن كنت صادقا إنك تحب نبيك وأهل بيت نبيك عليهم السلام فضع يدك على عينيك. فوضعتها عليها ثم كشفت عنها وقد رد الله علي بصري. اللهم صل على محمد وآل محمد. فالتفت يمينا وشمالا لأقول هذا اللي خاطبني منه الذي كلمني، فلم أرى أحدا، فصحت بالبادية أيها الهاتف بالله من أنت؟ فسمعت جوابه يقول أنا الخضر. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحب علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. فإن حبه خير الدنيا والآخرة.